تحت، روح اسوي دقه. بخلي هذه وهي. انت تقول لي تتخرع. okay. تحت روح. انت يدة برطمان. اسمع. بطل خليه بيخرعك. وين؟ اول ما اطلع بالممر على اليسار. دعدوح دعدوح، تعال. تعال. شو؟ تعال شوي. ليش ماخذ؟ ليش ماخذ؟ خالي خالي، بعد ما خلعت عدل. يضربني، عورني، وي والله العظيم. ليش يضرب؟ ليش تضرب؟ انا خرعتك، قال الابيض، انا قلت لك خاف عليك وعلى وجهك. كيف تخرعني؟ انا قلت لك مرة ثانية لا. بعيالي اذا طقتني ايش اسوي فيك؟ انا تعرفني، انا ابن خاله. انا طيب. ها؟ انا خاله، ايه. لو ما هو ها. كان اعطيته حرف واحد. عيب عيب، والله عيب خالي، شنو الصورة هذه؟ لا خالي، يرحم والدك، لا تسوي الشيء هذا علينا. والله العظيم ما اعرفها، ورب الكعبة ما اعرفها أنا. عط حق دعدوح 1000 دينار، الحين امسحها. كم اعطي؟ 1000 دينار. والله وربك لو يبي عيوني ثنتين معطي. نمسحها خلاص؟ اي والله امسحها. زين، من هذا؟ اعترف. والله ما اعرفها يا فهد، ورب الكعبة ما فهد. بعدين حتى لو اعرفها فهد، لا تفضحني، يرحم والدك. انت صايدني ان اعطي فلوس حق فلان واعطي فلوس حق فلان، انا ما عندي فلوس. زين، انت الحين تعرفها ولا ما ما تعرفها؟ اعرفه، والله ما اعرفه، ورب الكعبه، وهذا الله اللي فوق. زين خلاص، اخر 1000 دينار تعطيها حق دعدوح، وعد ما انشر الصورة، okay؟ والله بعيالي اعطي. خلاص تم، لا تنشر دعدوح. بس خلاص. امسحها. باكر صرت تعطينا 1000 دينار. مو باكر، باكر باكر. اذا باكر الصبح راح. يقول باكر، لا تقول باكر، وين قاعد احنا؟ باكر باكر شنو؟ اي لغة اللي قاعد تحكي؟ يبا تشوف ماني ما اعطيك على الدينار. والله تراني الحين بمسحها. وربك اعمل اللي مسوي صوت.